شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ على اليوم حلقة جديدة وفيديو جديد، واليوم مقطع عن لعبة ماينكرافت، ورجعنا لكم مقطع جديد وسحبنا على السلسلة كلش هواية وقت، وهسه رجعنا لكم. لا تنسون اللايك والاشتراك، وخلنا نبلش بالمقطع. مثلا قاعد اشوفوا كل الدروع لابسها، ما اخاف لو اوقع، لان شنو حطيت ميزة انه لو وقعت ما يروح فشي. باعوا، تخيلوا وقع يروح كل شي. تخيلوا شباب، شوفوا، ما راح يروح، أنا متأكد ما راح يروح. ايش قلت لكم؟ تخيلوا يروح، وهو كان لازم نبدي السيرفر من أول وجديد. وقلنا لكم لا تنسوا الاشتراك، وهسه جزيرة جديدة، وهاي آخر حلقة بهاي الجزيرة، وبعدين نروح بالحلقة الجاية لل End، غزل ال Nether، وبعدين نروح. سويت جزيرة ولقيت البوابة وخايفة ما أخذتها، قلت راح أخذها وياكم، فانتظرونا بالحلقة الأخيرة، راح تنزل يو باكر يو بعد باكر. بس دعمكم، أريد أكون قوي، لأن هذا السيرفر كان من أحلى السيرفرات اللي لعبناها وياكم بماينكرافت، وهذا كان أول سيرفر إنه تتفاعلون وياي بيه. شوية وقعت، شوف شوف هاي القمصة، يعني ملك الباركور. نسيت الجزيرة، هاي جزيرة شنو؟ لا، يلا حصل خير، حصل خير. هاي كان ما فعل مالت inventory، مو حصل خير، شنو يروح؟ كل شي يروح. تخيلوا شباب، تعالوا خذ ويانا شوية بلوكات عمود نسيت هاي الفتحات. اركض اركض اركض. شوفوا سكة القطار سويتها للتسلية، وخلنا نروح. وشباب، قرب ال setup مالت التصوير الجديد يكمل، فانتظرونا هاي الأيام، راح انزلكم عليه حلقة أسطورية. راح يصير الليل، بس مشمع عن المكان. يلا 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 يلا، روح روح روح، تعال. أحلى شي يمكن هو ذاك الاسطنبول بشغلات، يمكن loot حلو. ماينكرافت شبيج؟ ها، شبيج ماينكرافت؟ هيج قصتها تموتني. تعال خذ سرير، نام، يلا نام، تعال نام نام نام، اقعد. خلنا نكمل ركض، يلا يلا، اركض اركض اركض. شباب، نريد نوصل 500 مشترك، اشتركوا بالقناة. احنا قلنا خلينا نوصل 1000 مشترك بنهاية السنة، وانتم ما وصلين 500. لازم نوصل 500 مشترك. اركض، يلا اركض. وشباب، اخر فترة ننزل هواي فيديوهات، اخر اسبوع صح اني سحبت ذاك اليوم، بس رجع لكم بكل يوم فيديو، منزلكم ست فيديوهات وخمس فيديوهات. واشتركوا بالقناة، يعني هو صح انتو قاعد تشتركون، بس انه اريد اشتراكات تصير بالهبل. okay شباب، يوه، ما يهمني ذيك الجزيرة، انا يهمني هذا كله قدام. بوندي بوندي. شباب، اقول لكم ماكو فايدة، ربي لو وقعته تحطون اشتراك. شوفوا شلون cute، يقول لي لا توقعني. okay، حطوا اشتراك، بس ما وقعته، هو وقع وحده. قال لي جرب، انا رديت اجرب السيف قوي ولا لا. تعال اتأكد، خلنا نطب بالبواب. اوه، باع الفخامة يا فخامة. okay، طب ها شنو؟ مسوي الفخ، هو ساتر. لا، نسيت اجيب شمع. هاي منا، تعال كسر هاي الثانية. دير بالك لو اوقع. اوه، حلو، اسهم. حتى كسرته بالغلط. تتوقعون على chest عادي و trapdoor chest؟ انتظر. لا، chest عادي مبين. تعال كسر هاي، هاي اريد اكسرها. ايه، اوه، هاي الاسهم راح نسوي بيهن bow. هاي الاسهم راح نسوي bow عمود ما نروح للتنين حبيبي. diamond وشغلات وبامبو وكش وكلام، حتى قلت ما اعرف احكي. هاي اللغز اتوقع. اقولكم صراحة شباب، انا مفتش قبل بسيرفرات عادية temple، فاعرف انه اكو شي ورا. يلا، بحظ هذا الصندوق، بحظ الاشتراكات واللايكات. اوه، هاي حظكم. هاي شنو؟ هاي مو تطور دروعك، بس لازم يحتاج ماكينة. هاي الماكينة لحم ال zone ضعيفة. يلا، loot حلو. تعال خلنا نطلع، ما له فايدة ال loot. فشباب، نقول لكم انتهت اليوم حلقة ويانا، مالي خلق ارجع، فنرجع لكم هيك. هاد روح تدمج لا هيك وقعت. ونقول لكم شباب، اليوم انتهت الحلقة ويانا، ومع السلامة.